على بالي بلي نتيا راكي تبعي بزاف الافلام والمسلسلات التركية وراكي مأثره بزاف بالمؤثرين، ولا ديك الطفلة تلقيها مفواياجيا ولا خارجه مع كذا وخارجه مع هذا وخارجه مع هذا وتاثرتي بزاف. على بالي بصح واش يليق عليك تشوفي هذا الفيديو وراح نقول لك راح تنصدمي. واش راح نقول لك؟ l'équipe، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا très bien، ان شاء الله تكونوا انتم لاباس بخير. الحمد لله، انا والله غير ça va الحمد لله bien. l'essentiel قبل ما نبداو ما تنساوناش برك abonner. هذه القصة تاعنا تاع اليوم مليحة بزاف. l'essentiel هذه موجهة للبنات بزاف. اذا انت كنت طفل وحاب تشوف الفيديو ما نقولكش لا لا خويا العزيز، تبع معنا la vidéo راح تفهم واش راح نحكي، وبالك انت تبدل نظرتك حول البنات وحول النساء. l'essentiel خلينا نبداو. déjà قبل ما نبداو راح نقول لكم حاجة، البنات ولا ذكورة جيبوا كاس اتاي، استمتعوا معنا مع هذه القصه، استمتعوا معنا واش راح نقول لكم. ما تنساوناش برك l'équipe ديروا لنا abonner، ديروا لنا j'aime، وخلينا نبداو باش ما نطولش عليكم وسلام. اله شوفي الاخت الكريمة، اختي العزيزة، على بالي بلي انت راكي مأثره بزاف بالمؤثرين وتبعي الناس في الانستغرام وتبعي اي طفله في الانستغرام تبيها تفواياجي وتخرج وعايشة حياتها وعايشة la liberté، وانت تبقاي تتبعي فيها. بالك راكي في l'âge 15 سنة، مازال لك تقرا في ال lycée، 16 17 18، لا علينا. المهم l'âge هذايا اللي راح تكوني فيه يعني تقدري تطوري روحك وتقدري تتاثري بزاف، يعني كيما احنا نقولوا تقدري تتاثري بزاف بهم، ولا تتبعي المسلسلات التركية والاجانب وكذا وكذا والغرب، surtout الغرب. على بالي بلي البنات يتبعوا الغرب بزاف بزاف بزاف. ما بالك انك انت تكوني تقراي في ال lycée، ما بالك انت تكوني تقراي في ال CEM، صغيرة ما عندك والو، تلقاي بالك واحد صحاباتك هكا تبداي تتعرفي عليهم، كل وحده واش دير في حياتها، كل وحده واش راهي دايرة في حياتها، وتتبعي الناس surtout في الانستغرام تبداي تتبعي وانت تحبي تقولي علاش هادو راهم هكا، حابة ندخل معاهم في ال domaine ونشوف معاهم انت واش تبداي دير. bien sûr عندك الشهوة تاعك اللي راح تخليك تدخلي مع الناس كيما هادو وتبداي تتعلقي معاهم وكذا، وهنا راح تبدا القصة تاعك الى الدمار وتهلكه الحياة. هنا راح تكون انت ما تعرفي والو، تبداي تعرفي هذيك الفلانه وهذيك فلانه وهذيك فلانه، يبداو يقولوا لك علاش داركم ماهوش علاش تخرج وعلاش كذا وعلاش كذا وعلاش كذا، وتبعينا وتقدري تخرجي معنا كذا وكذا وتولي ديري. لا علينا من هذا الكلام، يعني برك يغريوك باشياء يعني ما عندها لا علاقة، وانت تروحي تقولي لوالديك اني حنقرا وراح ندير وحنعمل، وانت تبداي تخرجي مع صحاباتك، خارجه برا، تدوري برا، تحوسي برا معاهم، تاكلي برا، ومن بعد في الاخر تشوفيهم باللي راهم قاعدين مع علاقات مع تاع الرجال، بداو يخرجوا مع الرجال وكل طفله في علاقة غير انت يا برك ما عندكش. et bien sûr لهنا راح يدخل لك في عقلك باللي لازم عليك ديري علاقة مع كاش راجل كيما هما، ما انت تحبي تعاندى. حنا نعرفوا بلي البنات كي يكونوا صغار يحبوا يعاندوا، يقول لك صاحبتي راهي مع واحد، صاحبتي غير انا اللي قاعدة وحدي. et bien sûr راح دير كيما هما، surtout اذا كانوا اصدقاء السوء. لا علينا، هنايا تبداي تدخلي معاهم في علاقة ولا problème، تشوفي من راجل راجل، ومن بعد هذا يكمل معاك شهر يروح واحد اخر، وهذا شهر واحد اخر، وانت تبداي تصوري معاهم، تبداي تحطي في السناب، تبداي تحطي في الانستغرام، تبداي تحطي في التيك توك بلي راكي خارجه وراكي كذا، وتبداي تشيعي ويوليو عندك معجبين، يوليو عندك بزاف، وانت تفرحي والهرمون السعادة تاعك يطلع. et bien sûr لهنايا خلاص انت دخلتي في الادمان السعادة فقط من المواقع والتواصل الاجتماعي برك. هنا راح تاثر حياتك سلبيا. اختي العزيزة تبعني مليح واش راح نقول لك هنايا. شوفي اذا انت كنت دخلتي لهنا في l'âge 15 16 سنة حتدمري حياتك، parce que اي حاجة راكي ديريها في هذا الوقت، سواء 15 سواء 16 سواء 17 سواء 18 سواء 22 سنة، راكي داخله في المواقع التواصل الاجتماعي وداخله مع بزاف رجال وداخله وحاطه تصاورك ومبيبليه، ديري حسابك بلي حياتك هنا ضاعت. حتقولي لي علاش ضاعت؟ تبعي معايا وراح نفهمك علاش ضاعت. شوفي الحاجة الاولى، كاين واحد الانسان هنا يعيطوا له اللي ربي كتبه لك، راهو جاي يخطبك، بصح كي يبدا يسقسي عليك فلتانه هذه تعرفوها؟ ايه فلتانه هذه ما تعرفهاش في التيك توك في الانستغرام، هذه الفلتانه اوه خارجه مع 40، ويدخل عندك ويفتش بلي واحد حطو، واحد حاطه يده فوق كتافك، وواحد كذا، وواحد معنقك، وواحد كذا، تضحكي انت وياه بالسناب وكذا ودايرين ايموجي. او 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 what هذا السيد تخرج له erreur في راسو. هذا السيد اللي حاب يتزوجك واللي ناويك حلال تخرج له erreur. اذا يجي الزواج الثالث الرابع الخامس، ما تشوفي روحك 25 سنة حتى 27 سنة بايره. علاه la plupart تاع الغرب تلقايها بالك 40 سنة مطلقه عندها دراري وماشي لاتية كاع بالحياة ومطلق، يعني قوة يعني طلاق في الغرب كبيرة بزاف، راهي قريب تصرا في الجزائر. علاش؟ parce que نتوما اللي راكم تتبعوا في الغرب. الغرب، نتوما اللي راكم تتبعوا في الفلتانه وكذا وتتاثروا بهم، même نتوما اللي تاثروا في البنات، même نتوما اللي تاثروا. مانيش، l'essentiel راني فاهم فيكم باللي خطيكم من هادو، ما تتاثروش بهم. انت ماشي اللي يجي يديك للتهلكه، انت ماشي اللي يجي يديك وهذيك على صاحبتي كذا، علاش يدير هكا. الله يسهل على كل واحد، انت ديري واش يخرج عليك، parce que قادر يجي لك واحد النهار بالك انت تحسبي روحك خلاص سلكتي من الغرقه وخلاص، et bon راح يجي لك واحد النهار بالك هذاك السيد عنده دراهم، لاباس به، عنده دار، ماذا بك يديك وانت تفرحتي، او الحمد لله ما حوش على الماضي تاعي، ما حوش على اصلا مش كنت ندير، بالك كنت في l'âge صغير وماهوش على بالو وكذا، ومن بعد يديك un problème، يدخل معاك في علاقه، يتزوج بك، يكمل كذا، تلحق بالك واحد العام عامين يبدا يكره منك، يكون جاب معاك زوج دراري، من بعد يرميك، يقول لك او صح انت درتي هكا وكذا، او بعد يرمي لك الماء والسلام عليكم. علاش؟ parce que تزوجك غير على جال انتيا وغير على جال انتيا طمعتي فيه parce que عنده دراهم. بصح الولد الحلال والراجل والفحل على بالو بلي ما يقبلش هادو الصوالح، انك انتيا تخرجي مع 40 واحد، انه انتيا تروحي تصوري في السناب وفي الانستغرام وتبداي ت publier بلي راكي متصورة مع الرجال وكي داخله في الصالات ومانيش عارف انا واش راكي دايره. et bien sûr الراجل وفحل ما يديرش هادو الصوالح وما يقبلش بطفله كيما هذه. مالا مادامك في l'âge، انا ماذا بيا الناس اللي راهي تشوف في هذا الفيديو تكون صغيرة تحت ال 20 سنه، من 20 سنة حتى ل 15 سنه، ماذا بيا انت اذا الطفلة هذه partager الفيديو مع صاحبتك راهي في الهاويه، مانيش عارف، المهم خلطيها. فطني اختي العزيزه، والله غير تفطني parce que تضيعي. شوفي هذا الوقت اللي راكي فيه في ال 15 12 هو اللي راح تبني فيه المستقبل تاعك، هو اللي راح انه ياسس المستقبل ديالك، كيفاش راح تكوني، est-ce que راكي حتكوني vraie فحله، est-ce que راكي حتكوني ابنه عاهره، est-ce que راح تجيبي العار لداركم، est-ce que راح تجيبي الفرحة لداركم. من هذا l'âge 15 16 17 18 لا يهم حتى 22 سنة تبدا تجيبي في العار، ما تبنيش مستقبلك، ديري حسابك باللي راح تعيشي حياتك بائسه جدا. انا هذا هو الفيديو اللي درته غير على جالكم اليوم انتوما برك، parce que بزاف ناس اللي راني نشوف فيهم يعني طغاو في تيك توك وفي الانستغرام انهم يتصوروا مع الرجال ويعريوا ويحوسوا يخرجوا ويحوسوا يديروا وكذا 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 وكذا. يتسمى اختي العزيزه، واش راح نقول لك؟ concentrer مع حياتك في هذا l'âge، بعدي على مانيش عارف انا على التيك توك، على الانستغرام، بعدي عليهم parce que والله غير يديو لك عقلك تروحي في الهاوية يا بنتي. l'essentiel l'équipe، هذا هو الفيديو تاعنا تاع اليوم، وان شاء الله برك تكوني فهمتيني واش حبيت نوصل لك. هذا الفيديو والله غير درته غير شوقه، ماشي ماذا بيا زعما باش نمونطي وباش مانيش عارف. l'essentiel اذا تقبلتوا القاعدة مرحبا بكم، ما تقبلتوهاش معليش ما كاش مشكل. l'essentiel اي واحد ولا اي وحده عندها اي قصه، اي حكاية صارت لها problème في علاقه، مانيش عارف، l'essentiel تجوز عندي الانستغرام، تجوز عندي التيك توك، تحكي لي القصة تاعها، وان شاء الله برك راح ندير عليها فيديو، وان شاء الله برك راح شغل نقدر نوصلها للناس واحد اخرين باش يتجنبوا هذه الغلطه، باش يتجنبوا هذه الحاجه. ما تنساوناش l'équipe برك ديروا لنا abonner، خلونا نلحقوا 100 K، نقرب نلحقوا 100 K l'équipe. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ويا من عاش.